صباح الخير وردة، راهو البحرية. اي اي اي، من سيلين ديون ل crochet ال pirate خسر ال costume. واش قلتي سيلين ديون؟ عندها واحد القرجومة فكرني في فضيلة الجزيرية الله يرحمها. انا تفكرني في التيتانيك كي كنت مع جاك. واش من ال bal، واش من الشطيح، واش من الحطة، ومن بعد باش يسلكني اغرق، مات وكله الحوت. الله يرحمه، بصح احنا ثاني سلكناك وردة. طبطب سلكتوني على جال الفايدة ديالكم. واش راكي تهضري؟ لا لا، راني نهضر على التيتانيك. وهذا التيتانيك هذا ما حكيتيلناش كيف باش غرق؟ دخل في الحيط. دخل في الحيط. لو كان كنت انا نسوق في هذا البابور مع كلب البحر ولا مع ذيب البحر لو كان راجلك مازال حي. الله يرحمه على كل حال. وهذا جاك واسمه في النكوة؟ ديكابريو. ديكابريو اسم شباب.